من يومين نزل سكين موجود للرعب، بصراحة من أجمل السكنات بهذا التحديث. والشي الحلو نزل بتوكن شامل مع 122 توكن شامل. فبأول 11 لفة 13 توكن صار مع 135. أما باللفة التانية طلعتلي 20 توكن صار مع 168 توكن. أما بال11 لفة اللي بعدها 14 صار مع 182. بال11 لفة اللي بعدها عطوني اللوت بوكس، كنت بتمنى انهم يعطوني التلجي او الشنطة، المهم عطوني 11 صار مع 193. أما بال11 لفة اللي بعدها عطوني 14 صار مع 207. واخيرا جبته بس ب1000 انمي، حرفيا سكين فخامة. فتنسوش تكتبونا بالكومنتس تقييمكم لهيدا السكن.